السلام عليكم البنات، رجعت معكم مرة أخرى. معكم رفيدة من كيتشن رفيدة كيش. اليوم نقدم لكم خبز ديال البرجر كيجي صراحة رائع، نتمنى تجربوه البنات. بسم الله نتحولوا للمقادير. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال سميدة، القيمة ديال 40 غرام، وهنا عندي 80 غرام ديال الزبدة، وهنا عندي تقريبا 30 غرام ديال خميرات الخبز. درت عليها هنايا شويه ديال عندي هنا الماء ديال الموتزاريلا، هو الماء الحليب الرائب هو اللي غنجمع به انا هنا العجينه. عندي نص كيلو ديال الفورص وطبيعه الحال الملح. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش هذا الريب، هذا الحليب الرائب، غادي يقدروا يعوضوه بالحليب. غادي نستعملو تقريبا القيمه نتاع 2 كيسان كبار طبعا عصيرة الحليب، ونجمعو بالحليب وعينينا ميزاننا. اولا نقدروا نديرو كاس كبير ديال الحليب والما باقي الماء، اولا نقدروا ناخدو معلقه كبيره نتاع التنيدو ونجمعو بالعجين بالخليط بالماء. هادشي اللي كاين. على بركه الله نبداو. الزبده ما غاديش نحتاجها انايا في الاول البنات. الزبده غادي نحتاجها في الوقيته اللي نجمع العجين ديالي. بقاو معايا حتى تشوفوا الطريقه كلها في الفيديو. بسم الله. هنا كنجمع العجين، نجمع العجينه ديالي البنات ونرجع معكم ان شاء الله. حنا جمعنا هنا البنات العجين ديالنا كيف ما كتشوفوا. ما غنديكها واحد شويه. الطاوله ديال العمل البنات، بالنسبه مثلا للبنات اللي كيعجنوا على الرخامه ولا زليجه هكا بحالي، ضروري خاص تكون الطابل ديالهم استسمح يكون نقي. ما نمسحوش بجافل، حتى لو قاعد نمسحوه بجافل نديرو واحد الزويه في النقي ونديرو عليه شويه ديال الخل وعاد نعجنو عليه، لان عرفتو جافيل فيه مواد كيماويه. اللهم هكا الاحتياط واجب. من دقيقه ورجع معاكم. ما تشوفوا البنات ديال العجين ديالي، انا نديرها هكا، نقطع فيها طريفات ديال الزبده. قيمه ديال 80 غرام. غادي نجمع العجين ديالي حتى ندخل فيها 80 غرام ديال الزبده ورجع معكم البنات. رجعت معكم البنات مره اخرى. كيف ما كتشوفوا ها هي الزبده كلها دخلت هنايا في العجين. صافي غنجمع العجينه ديالي نكملها في الدليك، نقدر نخليها ترتاح ومن بعد نرجع معكم ديالي من بعد ما خمر. كندير منه نتوما كتشوفوا كندير منه هكا خبيزات شويه ونعاود نرجع معكم نكمل العجين ونرجع معكم. هنا البنات بدلت اللاطه لحقيت جاتني الكميه كبيره، تقريبا كل خبيزه فيها تقريبا 90. كما قلت لكم البنات كل خبيزه درت فيها 90 غرام. هذه الاخرين ان شاء الله. المهم خرجت ليا 1 2 3 6 9 12
جات لي 12 خبيزه. انا نجيب البيض باش غادي ندهنهم البنات، نرجع معكم ان شاء الله. والفران ضروري خاصو يكون سخون من قبل. درت هنايا البنات البيض كما شفتوا. ندهن كاع الخبيزات ديال البرجر ونعاود نرجع معكم. كيف ما كتشوفوا البنات هما دهنتهم بالبيض. التزيين كيبقى على حسب، كان وحدين غنديرهم بالحبيبات ديال البافو. كيف ما كتشوفوا اخرين غندير لهم السنجلان. واخرين عندي الشوفان. نزوقهم بالشوفان. ندخلهم البنات دابا الفرن ان شاء الله، ديجا عندي سخون ونرجع معكم. هذا هو البرجر ديال البنات كما كتشوفوا كيجي. السلام عليكم البنات، معكم ام رفيده من كيتشن ام رفيده كيش. رجعت معكم اليوم بواحد الوصفه حصريه. غادي نقدم لكم البرجر بالسردين، الكفتان تاع السردين. كيف ما تشوفوا انا خديت السردين غسلته حيت ليه الجلده وبيتو في الثلاجه حتى نشف. بالنسبه للقوام اللي غادي نزيد ليه هنايا، عندي البنات هنايا قزبر، وعندي هنا الزعتر، عندي الثوم 3 طروست الثوم، وعندي هاد المكون هذا باش ما تجينيش الكفته ديال الحوت ناشفه. عندي الشحمه كنصاوبتها في العيد. الله يجازي بالخير واحد الاخت اللي هي سميره ام حسام كانت نزلت لنا هاد المقادير هادو. كدوبوا الشحمه نتاع العيد، انا درت فيها الزعتر، كديري فيها المنسمات اللي بغيتي. غنضيف المكونات ديالي كيف ما كتشوفوا، لانني غنطحن انايا هاد الحوت، الزعتر، القزبر، هاد الشحمه، الثومه، غنزيد اليازير كيعطي واحد النسمه غزاله. عندنا كناخدو خضر وكنيبسو غير في الدار. صراحه هو زوين وعنده بزاف ديال الفوائد. بالنسبه للعطريه مغنديرش بزاف. هذا عندي الفلفله حلوه حاره، الفلفله المجففه حاره، درت ملعقه. ابزار، ملح، واخيرا غنزيد معلقه ديال البصل البودره اللي كنت نيت تاوز مقليه ديال في الدار. هاد القرابات ديالها عندي في القناه. كنخلط هاد القوام هادو هنا. غنطحن الحوت ديالي ونرجع معكم البنات. هذا هو الحوت ديالنا البنات بعد ما طحنته.
غنزيد عليه هنايا خديت راس ديال البصله وفلفله خضراء. غادي نخلطوها البنات ان شاء الله باذن الله. غنديرو منها كويرات نفندوهم شويه ديال الفرص ومن بعد نقليوهم ان شاء الله نقدو بهم البركر ديالنا. بدأنا في الكويرات ديالي البنات، بغيتهم شويه يكونوا كبار بحال هكا نيت. نكمل التكوار ديالهم البنات ونرجع معكم. هادو هما الكويرات ديالي البنات، انا غنديرها هكا هنايا في الدقيق باش نقدر نتحكم فيها وفي السمك ديالها. بغيتهم هكا. انا نكمل هكا بهذه الطريقه، نقليهم في زيت تكون شويه سخونه ونرجع معكم البنات. رجعت معكم البنات مره اخرى باش نحضروا لي بركر ديالنا. عندي هنايا طريفه لي مرسول ديال المطيشه، وهنا الكفته هي كيف ما كتشوفوا وجدات قليتها. كنقليوها بشويه الزيت لقيتاش اصلا فيها الشحمه. عندي طريفات الخس، موتزاريلا، فروماج حمار، وهذه لاصوص الجيري اللي غندهن بها. معجبنيش المايونيز. وهادو لي برجر ديالنا. هنا البنات خدينا هذا البرجر ديالنا قطعناه. ناخذ الطريف الاول ندهنو هنايا بلاصوص الجيريان فيها شويه نتاع البحر كما كتشوفوا. ما بغاهاش يقدر يدير المايونيز اولا شي نوع ديال الفرomage كريمي على حسب كل واحد وشنو يبغي. غير ما عندنا كفته ديال الحوت، يعني الحوت يعني البحر يعني الحامض. ديروا عليهم طيفات ديال الخس بحال هكا. نجيبو الطريفه ديالنا ديال الكفته غادي ندير عليها هنا فرماج البركر ديالنا قرب يكون واجد. غادي ندير الطبق النهائي نصاوبو ونرجع معكم البنات.
وهذا البنات هو الطبق النهائي. نتمنى الفكرة تعجبكم. وهادي درت هنايا شويه ديال لاصوص الجيريان، وندير عليها هنايا شويه ديال الفرماج احمر، وشويه نتاع الموتزاريلا. وهذا الطبق النهائي ديالي وزدت. تنتمنى البنات تعجبكم الفكره. كيف ما كتشوفوا كلشي منزلي، حتى من هادو لي كوردون باش زوقت لي برجر، حتى هما كان عندي فيديو راني ديجا نزلته رافقتها بلاصوص الجيريان، وعندي بطاطا فريت. نتمنى تدعموني البنات، وما تنساوش لايك وسبسكرايب بالنسبه للبنات الجداد اللي مازال ما دخلوش للقناه ديالي. وبصحه والراحه البنات.